مع سفيرة الوصفات المغربية الشعبية التقليدية النادرة عبد المغيث، جبنا لكم وصفة سحرية لتقوية المناعة ضد الأمراض باستخدام مواد طبيعية فقط. 6 أعشاب وأكثر، تعتبر صيدلية متكاملة وذهبية لمن يعانون من ألم الرأس، من الإنفلونزا، الكحة، وكذلك يبحثون على تنظيف جسمهم من السموم. مقوية بشكل كبير ضد مجموعة من الأمراض والفيروسات، خاصة الموسمية منها. أنا شخصيا تنعتمدها بزاف في الوليدات ديالي، شخصيا أعتمدها كثيرا لأطفالي، خاصة في فصل البرد والشتاء، لأنها تنظف الجهاز التنفسي ومفيدة جدا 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 لأصحاب الربو، وكذلك لمن يعانون من العطس المستمر والزكام، نظرا لغناها بالفيتامين سي أول شيء. وتدعم كذلك خلايا الجسم، ويعتبر فيتامين سي أهم فيتامين قاهر لأقوى الفيروسات، أكيد مع أخذ الاحتياط وكذلك تناول الأغذية الصحية. نبدأ على بركة الله. هنا كما تشاهدون معي أخذت حبة من الليمون وأقوم بإزالة اللب. وهذه الطريقة تعتبر أقوى طريقة من وصفات الجدات، من وصفات زمان، لتقوية جهاز مناعتك وتجعل جسمك مقاوما لكل الأمراض، خاصة خلال فصل البرد والشتاء. بعد ذلك سأقوم بإضافة ملعقة صغيرة من أحد الأعشاب التي تعتبر ملكة الأعشاب المغربية، وكذلك يعتبر صيد، والذي يعقم الجسم، يخفف آلام الرأس، يقوي الذاكرة والذكورة، ويخلصك من الالتهابات والتبول المفرط، بالإضافة إلى تنظيم الحيض. إنه الزعتر، سأضيف ملعقة صغيرة، ويستخدم كذلك لعلاج آلام البطن والغثيان، نزلات البرد وآلام الأذن والسعال. كذلك يخلص من ديدان المعدة والالتهابات التي يعاني منها العديد من المتتبعين والمتتبعات. سنقوم كذلك بإضافة مكون آخر يعتبر من بين المكونات التي تعطينا الحرارة للجسم، والذي كما نقول مهدئ للأعصاب، وفي نفس الوقت ينظم لنا الدورة الشهرية بالأخص والآلام العصبية يخلصنا منها. إنه الحرمل، سأضيف 7 حبات فقط. كذلك ينظف التعفنات التي تصيب الجسم بكل أنواعها. بعد ذلك سأقوم بخلط هذه المكونات جيدا، ونضيف مكون آخر الذي يعتبر من أهم الأنواع العشبية التي تستعمل في العلاجات الشعبية المغربية، والذي هو الباديان، أو ما يسمى بنجمة الأرض.
أضيف نصف ملعقة. أقوم بإضافة مكون آخر جد رائع والذي تحدثنا عنه كثيرا، يخلصك من مشكل الدهنيات والكوليسترول، وأكيد يزيل البطن، واقترحنا به وصفة في قناة حلويات مع عبد المغيث، إنه الزنجبيل أو ما يسمى بسكينجبير كما تشاهدون معي. بعد ذلك أقوم بإضافة مكون آخر والذي يضرب به مثل مغربي شعبي شهير، والذي يستعمل كثيرا بشكل كبير في وقت البرد والشتاء، خاصة في القرى والبوادي المغربية. يستعمل في تحضير الشاي وما يسمى بالبريق المغربي، إنه فليو. ويقول المثل المغربي: دخل رحبة الفليو وقال لك حقا ضربوا جات رحبة فليو، جات رحبة فليو وعطس قال لك حقا ضربني البرد. هذه من بين الأمثلة اللي كانوا كيقولوا ناس زمان واللي كانوا كيقولوا الجداوات ديالنا. فوالا كيف كتشوفوا معايا. بعد ذلك سأقوم بإضافة إحدى المكونات المرطبة والمهدئة للحلق، وكذلك تخلص من البلغم وانسداد الأنف، والتي تعتبر أهم أنتيبيوتيك يمكن الاعتماد عليه حتى لخفض ضغط الدم المرتفع، إنه الثوم. والذي يقضي بالتالي على جرثومة المعدة. بعد ذلك سأقوم بخلط المكونات جيدا حتى تنسجم، وأضيف إلى هذا الخليط أو إلى هذه الأعشاب مكون آخر أوصى به الرسول صلى الله عليه وسلم: يكافح الكحة والسعال، يعالج الصداع، آلام الأسنان، ويكافح كذلك التهابات المفاصل، يقضي على الديدان المعوية، ويخفض لنا ضغط الدم المرتفع. وكذلك من بين فوائده يساعد في تليين وترطيب الحلق بشكل كبير، إنه الحبة السوداء أو ما يسمى كذلك بالسانون. ويحسن الجهاز التنفسي ومستويات الطاقة، مكافح لسيما لالتهابات الجيوب الأنفية المزعجة، ويساعد على التخلص من احتقان الحلق والتخلص من البلغم المتراكم في المجال التنفسي. سأعيد ذلك اللب إلى مكانه، وبعد ذلك سأضيف القليل من إحدى المكونات التي ستساعد بشكل كبير في علاج مشاكل الجهاز الهضمي، خاصة أمراض القولون، إنها الكروية، التي سأضيف منها حبات كما تشاهدون معي. وأقوم كذلك بإضافة مكون آخر الذي هو زريعة البصل. أقوم بغلق الليمونة كما تشاهدون معي بعد أن أضفت إليها
ملعقة صغيرة من العسل الحر. ولمن لا يتوفرون على العسل الحر ممكن إضافة نصف ملعقة من السكر جلاسي أو السكر ثقيل أو السكر الرطب. أقوم بغلق هذه المكونات وبعد ذلك تستعمل، وذلك بهدف الحصول على مشروب أو ما يسمى بسيرو. سيرو ماشي سيرو نتوما، المهم سيرو اللي تيتناول أو اللي تيتشرب. وصدقوني النتيجة جد رائعة، مع التذكير بأخذ الحيطة والحذر من ضربات البرد وضربات الشمس.